السلام عليكم اخوان اخوات، اتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما نكملوا في البروجي جيستيون كوميرسيال مايكروسوفت اكسس. غادي نبدا لكم لو فورمولير ديال كونيكسيون او اللوغين. تعمدت انني نبدا نديرو من البدايات. علاش؟ لا باسكو غادي نشوفوا مساله انا جو دوا غاردي لا سيسيون ديال ليوتيزاتور اللي غيخدم بهاد لابليكاسيون في جميع لي فورمولير اللي غيخدم بهم او في جميع لي طابل اللي غيسجل، سوا لاجو سوا لا موديفيكاسيون، كذلك ليستوريك دو كونيكسيون. عندي هذا الموديل هذا كما كتشوفوا هو موديل سامبل فيه لوغين، deux champs, login et mot de passe, plus deux boutons, واحد فيه se connecter et le bouton quitter. Le principe de fonctionnement ديال هذا c'est très simple، هو انني هذا le champ ديال login غيكون فيه liste déroulante. Mais قبل ما نختار un utilisateur، le nom d'utilisateur normalement كيعطيني اخر واحد اللي تكونيكتا. الا مشيت لا طابل يوزر، نفتح لا طابل يوزر غادي باردون ماشي يوزر باسكو سي لا طابل هيستو يوزر هيستوريك يوزر، ولا فتحتو غيعطيني سي لو ديرني دونك سي بيلاربي. اذا باغ اكزومبل غادي نشونجي لوتيليزاتور وغادي نكتب لو مود باس ديالو. نورمالمون درت هنا سي 1 2 3. الوغ سي جو كليك سور سو كونيكتي غادي يفتح ليا ان منو جينيرال، او المنو جينيرال هو اللي غنديرو بهذا الشكل هذا كما شفتوا. غيعطيني هنا بونجور لو نون كومبلي ديال لوتيليزاتور كما كتشوفوا هنا سي لو نون كومبلي ديال عماري هو محمد عماري. داكوغ الى اكتواليزيت هاد لا طابل هادي غنلاحظ بان هو لوتيليزاتور محمد عماري هو اللي تكونيكتا في هاد التاريخ زائد هاد الساعه زائد لو نومبر دو فوا شحال دخل من مره. داكوغ الوغ سي جو في quitter غادي يسجل ليا la date de sortie. alors si je clique sur quitter voilà نعاود نفتح لابليكاسيون من جديد. الا مشيت لا طابل ايستو يوزر وفتحتها غنلاحظوا معايا كما كتشوفوا ديجا عطاني لا دات سورتي معايا خرج لا دات بلس لور. تري بيان. غادي نزيد نتاكدوا غنفتحوا الفورمولير ديال الكونيكسيون نشوف واش غيعطيني لو لوغين اللي تلوغا اخر مره واش عماري ولا بيلاربي كما شفتوها في الاول. الوغ غنفتح لو فورمولير لاحظوا معايا هو عطاني هنا لو ديرنيي utilisateur كونيكتي بار ديفو في هاد لابليكاسيون. داكوغ في حاله ما كتبت لو مود باس خطا في لو شون باسورد دونك هنا غتخرج لي واحد لاليرت مكتوبه فيها identification incorrecte réessayé. داكوغ اذا على بركه الله غادي نبداو هاد لو طرافاي هذا في لا باز دو دوني ديالنا جيستيون كوميرسيال. نفتحوا لا باز دوني ديالنا. La première chose, on va créer les tables, 3 tables. Normalement, on va créer la table rôle, la table user et la table histo user. Nous avons la table rôle. On clique sur créer, l'onglet créer, création de table. Donc, la table rôle, il est qu'on fait le groupe ou là, le rôle de l'utilisateur. Ou administrateur ou l'utilisateur. هادو غنحتاجهم في هاد la table غنحتاجها pour gérer les droits ou bien les privilèges. Donc غنبدا باول champ ID rôle غيكون numérique زائد la clé primaire سبان ليا واحد لا فالو بار ديفو كنمسحها. le champ الثاني c'est code rôle, le type c'est texte. Troisième champ c'est rôle, le type dialogue c'est texte. Donc je vais changer, je vais la table ism t-rôle. Ok.
غادي نفتح لا طابل بالمود فeuille affichage mode feuille données ونسيزي شي اكزامبل نكتب واحد مثلا الكود الاول يدي رول هو واحد الوغ الرول الاول هو admin او كود رول سي admin le rôle c'est administrateur. بالنسبه للرول هو اللي غنتحكم فيه لي دروا يعني الحق كاين اللي غنعطيه الحق انه يدير اي عمليه اي تريتمون في لابليكاسيون انه يمكن يدير لاجو سوبريسيون موديفيكاسيون بحال لادمين وكاين اللي غيكون عندهم حق يعني دروا ليميتي محدود يعني حق محدود. الوغ دوزيام رول باغ اكزومبل هو يوزر باغ اكزومبل يوزر سي ان يوتيليزاتور. الوغ بالنسبه لو رول غنسميه utilisateur. Très bien, غنسجل la table وغادي نفرميها. غادي créer une nouvelle table, c'est la table user. Création de table. ID user. غيكون numérique. Clé primaire. هو الكلي primaire وغنحيدلو هاديك valeur par défaut. 0 كنحيدها. Alors le champ تاني c'est nom attaché complet. Donc غيكون texte. champ ثالث هو login غيكون حتى هو texte. ممكن login نديرلو واحد لا بروبريتي هنا سميتها اندكسي فيها نون ارجعها وي سون دوبلون. تعرفوا اللوغين خصو يكون اونيك يعني الاسم المستعمل تيكون اونيك يعني سون دوبلون. Alors troisième champ c'est pass يعني الباسورد. Alors تا هو غيكون تكست و اخر champ هو ايدي رول. alors شمن رول كينتمي دونك غيكون numérique نحيدو هاديك لا فالور بار ديفو 0. كنسجلو لا طابل اسم تي تيري يوزر. اوكي affichage mode feuille de données نعمرو شي واحد مثلا. alors 1 le nom complet c'est تبقى كامله ماجيسكول محمد عماري. لوغين كتبو مينيسكول عماري. الوغ بالنسبه للباس غندير باغ اكزومبل 1 2 3 و ايدي رول واحد هذا يكون ادمينستراتور. نزيدو شي يوتيليزاتور تاني ايدي ديالو جوج باغ اكزومبل سناء بيلاربي. الوغ لوغين ديالها سي بيلاربي. الوغ مود باس 1 2 3 4. الوغ بالنسبه لهاد لوتيليزاتور غيكون عادي يوتيليزاتور نيميلي غنديرلو الاي دي رول ديالو هو جوج صافي. جونغيستر اي جو فيرم لا طابل. باقي لي الطابل الثالثه ديال isto user غنمشي كريي كرياسيون دو طابل. الوغ لو شون الاول سي id isto. لو تيب سي نيميريك غيكون هو الكلي بريمير. الوغ بالنسبه للفالو بار ديفو غنحيدها نخليها خاويه 0 نحيدو. الشون الثاني هو ايدي يوزر غادي نستوكي حتى لايدي يوزر ديالو. الوغ لو تيب سي نيميريك فالور بار ديفو نحيدها خاويه نخليها خاويه. الشون الثالث هو لوغين غيكون تيب ديالو سي تكست كور. الشون الرابع هو نون كومبلي غيكون حتى هو تكست كور. الشون الثالث خامس باردون سي دات انتري. alors بالنسبه لا تاي دو شون باردون لو تيب دو شون سي دات اور باردون دات اور. بالنسبه لو فورما سي غنختار فيها دات جينيرال. علاش اختاريت دات جينيرال كتعرفوا بان لا غادي نستوكي فيها لا دات والساعه سي بور سولا اختاريت في الفورما دات جينيرال. عاوتاني لو شون سي اللي موراه هو دات سورتي غيكون حتى هو دات اور تيب ديالو زائد لو فورما سي دات جينيرال. اخر شون هو ان بي فوا يعني عدد المرات شحال تكونيكتا يعني كيحسب العدد المرات شحال دخل هاد لابليكاسيون. الوغ سي نيميريك نحيدلو لا فالور بار ديفو نمسحها. الوغ غادي نسجل لا طابل
اسم t histo user. Ok, j'enregistre. Je vais faire affichage mode feuille de données. Je vais voilà, ajuster les champs à dos. Voilà, date sortie d'entrée ou date sortie تاهي نكبرها شويه. نون كومبليشي شويه صافي وغادي نسجل. هذا لا طابل اللي غيبقى يسجل فيها ليستوريك، يعني غيبقى يدخل فيما دخل شي يوتيليزاتور غيبقى يتسجل هنا في هاد لا طابل على اساس غيتسجل له الاي دي ديالو والاسم اللوغين ديالو والنون ديتيزاتور وفوقاش دخل وفوقاش خرج الى كيتا لابليكاسيون زائد لو ان بي فوا يعني عدد المرات اون توتال. شي كامل غنشوفوه في لي ماكرو. جو فيرم. دابا غادي ندوزو مرحله اخرى هي اون فا كريي لو موني جينيرال. موني جينيرال ما غنتعمقش فيه، غنديرو غير واجهه بسيطه حتى من بعد غادي نموديفي فيه. الوغ غنمشي لونغلي كريي. Alors, menu général, on c'est un formulaire. On le groupe, on créer un formulaire qui a la liste de navigation. On va le plus simple, c'est anglais horizontal. Chaque anglais horizontal. On va faire voilà, on va cliquer là, enregistrer. F-menu. Et je clique sur OK. F menu. Alors on va le formulaire le mode création. Cliquez les blims le mode création. On va ajuster. On va des contrôles. Alors بالنسبة ليا نحاول نعرضو شي شوية تقريبا شي jusqu'à 34 ولا 30. Voilà. العرض. alors غادي نشونجي لو تكست. اول حاجه غنبدا بالخلفيه. دونك الخلفيه ديال لونتيت ناخذها من هنا، ناخذ لو بلو نفس الموديل. بالنسبه لهنا غادي نختار نبدل لو تيتر بار جيستيون commercial. Entrée. Changer la police. Par exemple la police Arial Black. Et la couleur de texte le blanc. C'est l'image. Cliquez là. F4. Donc le format. بدل l'image. نقط تتابع. بالنسبة للإيماج عندي واحد دوسي سميتو لو دوسيي ايكون عندي في البيرو. نفتح لو دوسيي. جو بروندر واحد ليماج شكل ديال الدار هي هادي. كيفكم تاخدو لي زيماج اللي عجبكم. نحاول نزيد نكبر شي شويه هادي. فوالا فوالا تري بيان. راه نسجل. في الجهة اليمين غنرسم ان بوطون. دونك غنكليكي على كرياسيون لونغلي كرياسيون نختار بوطون. نحاول نرسم هنا شي بوطون هنا في هاد البارتي هادي. الوغ غنلغي الميساج غندير انولي. نتي بالنسبة لهاد الزوم نشوف شحال عندي. ندير انولي. فوالا هاد البوطون غنفتحو بلا فوي دو بروبريتي. ندير F4. اول شيء غادي نمسحلو لا ليجوند. نزيد نزومي ليكم باش تشوفوا واضح هادشي. غنمسحلو لا ليجوند. غادي نمشي ايماج نقط تتابع. ندير باركورير. نمشي للدوسي اللي سميتو ايكون. كنختار من التحت كاينه بيت ماب كنرجعها توس. بالنسبه ليا ناخذ واحد البوطون او واحد ليماج الشكل ديالها ديال وهذا تنظن هو هذا. دوبل كليك اي اوكي. بالنسبه للارجور غنديرو على شكل كاري. دونك
تقريبا غندير فيه لارجور ندير فيها واحد و لا هوتور واحد. غنمشي لاوتر او لا توت اوتر ونعطيه اسم BTN كيت يعني كيتي. وغادي نشونجي له الكورسور ديالو دو سيرفول عرضه ما. التكست دانفوبول لو تكست غتبوانتي لا سوري على البوطون غيخرج باغ اكزومبل quitter l'application. Très bien. Voilà, il est ستيت غنلاحظ بانه شكل مربع جا. نحاول نديبلاسي شويه جهه اليمين. الوغ الا بغيت نرجعو الشكل دائري كنمشي لونغلي فورما فوق كنلقى موديفي لا فورم اختار هذا إليبس هو رجع الشكل دائري. تري بيان. غادي نسجل. غادي نزيد حدا واحد لا زون دو تكست اللي غيكون فيها لو تكست بونجور زائد لو نون كومبلي ديال لوتيزاتور. دونك غنمشي كرياسيون عاوتاني غنختار لو كونترول زون دو تكست هو AB. غادي نرسم شي زون دو تكست هنا بهذا الشكل هذا مثلا. بون هادي غنكتب فيها لو مو بونجور زائد فيرغول اسباس. Alors غنسيليكسيونيو بجوج هاد لي دو كونترول غنمشي لونغلي اورغانيزي وغندير امبيلي باش كيرجع كوم ان طابلو. مشيت لاورغانيزي اختاريت امبيلي. غنمشي عاوتاني للفورما بالنسبه للغومبليساج غندير لو ترونسبارون. بالنسبه للكونتور حتى هو ترونسبارون. و لا بوليس غناخد شي بوليس بحال اريال بلاك لاسكو تيبان واضح زايد لا كولور د الكتابه بلو بلون. نزيد نكبر شويه الكتابه ندير 14 داكور. نحاول نديبلاسيهم هادو شويه هنا. نزيد اجوستي شويه لا هوتور ديالو فوالا. نزيد نعرض شويه هادي نقربها هنا شويه فوالا. Très bien, j'enregistre. هاد لو شون هذا اللي مكتوبه فيه انديبوندون غندير له F4 باش نافيشي لا في بروبريتي. نمشي لاوتر ونعطي الاسم تكستي نون كومبلي. هنا فين غيخرج الاسم الكامل ديال لوتيزاتور. اونتري جونغيستر. وهكذا نجربوا كيفاش غيخرج. نمشيو لمود فورمولير فوالا فوالا. نزيد هذا ناليني ادروات. بالنسبه لهادي هاد لابارتي ديال لي زونغلي اللي فيها اجوتي نوفو ما غنشونجي فيها والو غير نحركها شي شويه ونحاول الارجيها نعرضها من الجناب في العرض نجيبها قد تقريبا حتى لهنا. تري بيان. دابا لا بريزونطاسيون عندي مزيان. تري بيان صافي. غادي نسد هاد الفورمولير. قبل ما نسدو نشونجي له واحد لا بروبريتي. نمشي لمود كرياسيون لا بروبريتي دو فورمولير فeuille دو بروبريتي هنا فورمولير جوج ديال لي بروبريتي. لا ليجوند غادي نكتب فيها منو نكتبها كامله ماجيسكول منو جينيرال. واحد لا بروبريتي اخرى راه تلقاوها لتحت بوطون فيرمي غندير لها نو ندير فيها نو. جونغيستر جو مي افيشاج مود فورمولير. هي رجعت هنا لا ليجوند ديالو هي منو جينيرال وجهه اليمين فيرمي رجعت ديزاكتيفي. ما عنديش حق نسدو هذا ولكن يمكن لي نسدو بطريقه بهكا. كنجي فين مكتوبه منو جينيرال كنكليكي باليمين وكندير فيرمي. تري بيان. دوزو مرحله اخرى. دابا نكريو الفورمولير اف كونيكسيون. غنمشيو كريي هادو اللي كيشدو الوقت. كرياسيون دو فورمولير. دونك سي ان فورمولير فيرج
دونك خرج ليا بحال هكا. في لا زون ديتاي غنكليكي عليها باليمين، غادي نختار اون تيت بي دو فورمولا، غنضيف لون تيت و البي. فوالا في لون تيت غنكليكي فيه، غنمشي للفورما، ندير شي رومبليساج بحال الاخر سي لو بلو. فوالا نقص منو شويه. لون تيت بالنسبه للعرض غنوصلها حتى ل 16 تقريبا في العرض. فوالا جونجستر. الوغ الاسم اللي غنسميه اف تيري connexion. Je clique sur OK. D'abord, غنرسم le titre اللي غيكون الفوق زائد l'image. سبا غنمشي création. دونك غنحاول نزرب، غنمشي ل AA يعني étiquette وغادي نكليكي نرسم هنا في لونتيت ان غران تيتر هنا غيكون. الوغ gestion نكتب commercial slash connexion. Entrée. نمشيو لونغلي فورما، نختارو لا بوليس باغ اكزومبل اريال بلاك. لا تاي شي 20 باغ اكزومبل، لا 20 بزاف نديرو غير 18. لا كولور بيض. فوالا تري بيان. الو نصححها لي سي كوميرسيال. تري بيان. جونجستر مرة غندير رسم حداها اون ايماج. غنمشي كرياسيون. بالنسبة ليماج يمكنك تختارها بهذه الطريقة، انسيري اون ايماج، باركورير. بالنسبة ليا راه الدوسي ها هو ديجا تفتح. ليماج غنختار ونقلب عليها باغ اكزومبل هي هاد ليماج، ناخدو هادي نرسم شي وحدة هنا حدا جيستيون كوميرس. فوالا هي خرجت. تري بيان. نسيليكسيونيهم بجوج، اورغانيزي امبيلي ربما تخسر سي نورمال. غنلغي دونك غادي الحل هو شنو غديرو. الا بغيتو تاتاشيهم بجوج، هادي اللي فيها جيستيون كوميرسيال بوحدها ليتيكيت غتكليكي عليها وتختار امبيلي من الفوق. من بعد غادي تجليسي ليها هاد ليماج حداها باش كيوليو اتاشي، كيوليو كوم طابلو. نحاول اجوستي هادي. فوالا دابا لا ديبلاسيت وحده بجوجهم كيتحركوا. تري بيان. نقص من العرض حتى 16 مثلا. جونجستر مرة غادي نرسم دابا زون دو ليست ديغولونت. جو كليك سور كرياسيون، دونك نكليكي هنا في اوتر في كونترول، ها هي زون دو ليست ديغولونت. نرسم شي وحدة هنا. الو ما عندي ما ندير بهاد لاسيستون حتى نخدم بطريقة أخرى. غنكليكي على انولي. فوالا قد شويه لاجوستومون ديالها. فوالا دونك هادي غيكون فيها لو تكست لوغين دو بوين. نزيد نقص ليها شي شويه العرض. الوغ غندير اورغانيزي امبيلي باش نرجع كوم طابلو شي شويه منا في العرض في ارتفاع. فوالا دونك غنحاول اجوستي هادشي هذا. غادي نسيليكسيونيهم بجوج، غندير اورغانيزي لا بوليس اريال بلاك كيف العاده. هادشي اللي كيضيع ليا الوقت في الخدمه. كولور نوار باغ اكزومبل. بالنسبه للكونتور سون ترونسبارون، شوف لا تاي شحال ناخذ باغ اكزومبل لا تاي 14 باش يبان واضح هادشي. تري بيان. فوالا
بالنسبه للوجين غنبدلو لا كولور دو تكست bleu par exemple. بالنسبه لهذا الكونتور ديالو لو شون انديبوندون غنختار لو bleu. فوالا alors غنكوبي نكولي ومن بعد الشون الثاني غنبدلو نحيدلو لا ليست غنحولها زون دو تكست. نسيليكسيوني دو بجوج عندي كونترول سي كونترول في غادي نحاول نحركو الفوق باش يوليو اتاشي. فوالا هذا كيفاش هذا غنبدلو الاسم نبدو باس لا تسمحوا لي نزيد نكبر شويه العرض ما خرجش ليا الفلاش هكا. فوالا بالنسبه لهذا باس وورد فوالا نعملو شي شويه صح. تري بيان هذا كيفاش غنردو زون دو تكست كنكليكي عليه باليمين. هاد الشون الثاني ديال انديبوندون ديال الباسورد كنكليكي عليه باليمين كنلقى رومبلاسي باغ كنرجعها زون دو تكست بلا ما نعاود نرسم وحده اخرى من جديد. هو رجعت زون دو تكست. تري بيان غادي نضيف لهم دي زيماج هنا. الوغ غنمشي لونغلي كرياسيون انسير اون ايماج باركورير. بالنسبه ليماج غنختار ليماج ديال هذا نرسمها هنا حدا اللوغين. فوالا نحاول ديبلاسيها الجهه ديالهم باش كترجع اتاشي. قص من هذا. تري بيان الوغ في لا في دو بروبريتي ديال هذا كنجيو هنا كاينه زوم هي هذيك دونك مزيان دي شي شويه في الارتفاع لان بان لي هادشي صغار فيهم جوج هادي وهادي. فوالا فوالا نجيب ايماج اخرى عاوتاني نرسمها ديال باسورد. هي هادي نحاول نرسمها هنا كنحاول نديبلاسيها هنا. تري بيان فوالا حصلت على هاد الشكل هذا. نقص شويه من العرض. فوالا هاد لو بيد فورمولار غنحيدو من التحت. فوالا طلع شويه دا الفوق. مرة نسجل دابا غنرسم لي بوطون. غنمشي 4 اكس كونترول 4 اكس يعني بوطون غنرسم هنا شي واحد هنا في هاد لابارتي هادي. فوالا غيبان هنا غادي نلغي غندير انولي. بون بالنسبه لهذا ليجون ديالو غتخرج فيه سو كونيكتي. لا ليجوند غتكون ديسبوزيسيون د ليجوند غتكون دروات. بالنسبه ليماج غنختار شي ايماج دونك باركورير توجور لو دوسي ديال ايكون حيد بيت ماب رجع توس دونك نقلبو على ليماج ديالو غنستعمل هادي. نتوما اختاروا ليماج اللي عجباتكم اي اوكي. فوالا فوالا غنمشي لفورما بوليس اريال بلاك طاي 14 نو 14 جات كبيره ندير 12. لا كولور دو تكست نوار. وبالنسبه للستيل غنختار شي ستيل نختار هذا باغ اكزومبل. تري بيان الوغ غنشد هاد لو بوطون غادي نبدلو الاسم ديالو غنمشي لاوتر. الوغ بالنسبه الاسم ديالو سي بي تي ان كونيكت.
curseur en survol غنختار ماه texte d'infobule se connecter. Donc on va dire ça ترجع C minuscule. Ça fait. Alors on dit le CTRL C, CTRL V pour le coller. نجيب واحد حدا هنا وغادي نبدل له الاسم BTN kit. هنا غترجع quitter l'application بالنسبة للتكست d'infobule. صافي نشونجيو له لو ستيل نمشي الفوق كاينه ستيل ندير له هاد لو ستيل باغ اكزومبل بلو غنمشي الفورما من الفي دو بروبريتي غنمشي لايماج وغادي نبدل له لا ليجوند كيتي زائد ليماج ديالو نقط تتابع باركورير ايكون اختار ليكون ديال كيتي هي هادي اوكي فوالا صغر شويه هاد لو بوطون هذا فوالا حصلت على هذا في النهايه très bien. Alors غنسجل غادي نرسم واحد لا زون دو تكست غنحتاجها في الاليرت في الميساج ديرور غنمشي كرياسيون لا زون دو تكست هي ا بي نرسمها هنا فوق هادو بحال هكا لا بزاف كبيره دونك غنحيد لها ليتيكات هاد التكست 32 كليكي فيها وندير سوبريمي دونك هاد لا ليجون هادي غادي نحيد لها فورما نحيد لها الكونتور ترانسبارون دونك هاد لا زون هادي جديده مشيت للفورما كونتور ترانسبارون الوغ غندير لها شي بوليس بحال تايمز نيو رومون لو غرا لا كولور دو تكست غنديرها روج باش تبان واضحه شي طاي كبيره بحال لا طاي 14 très bien. J'enregistre. إذا بغينا نشوفو نمشيو للمود فورميلار غيبان لنا الفورميلار كيفاش غيجي بهاد الشكل مي خصنا نرجعو فونيتر اون فونيتر انديبوندونت خصو تفتح ليا ما يكونش اتاشي مع هاد لي زونغلي هاد تري بيان نفتحو بمود كرياسيون فوالا غادي نقص شويه من هنا فوالا غادي نصمم عاوتاني زون دو تكست وحده اخرى غندير فيها واحد لا فورمول غنحتاجها من بعد ولكن هاد لا زون هادي انديبوندون خصني نعطيها شي اسم كليكيت عليها في دو بروبريتي في اوتر توا اسم تكستي اليرت غادي نحتاجها اونطري غادي سميتها تكستي اليرت سجلو نرسم عاوتاني واحد زون دو تكست ا بي نرسمها هنا اي ما يرسمها من بعد غنماسكي هادي فوالا هادي مسحت لها ليتيكات خليتها بوحدها دونك غندير لها الاسم ماكس لو نون ماكس اي دي ايستو هادي غتبقى تجيب ليا l'historique ديال الكونيكسيون او l'historique ديال ليوتيزاتور اخر اي دي ديال l'historique غيتافيشا تما هاد لو شون هذا هو اللي غنجيب به اخر يوتيزاتور اللي خدم ليا في هاد اللي تكونيكتا لهاد لا باز دوني دونك فوالا عقلوا على هاد الاسم ماكس اي دي ايستو اذا غنختار نبدا بهاد لو شون هذا ديال لوغين غادي نمشي الاوتر في لو نون غنسميه تكستي اي دي يوزر تكستي اي دي يوزر
غادي نعمرو هاد لا ليست دي غولونس، خصني نعمرها باللوغين بالاي دي وباللوغين. الاي دي غيكون ماسكي. غنمشي لونغلي دوني، كاينه هنا اوريجين سورس خصها تكون طابل روكيت، غنجي هنا الكونتوني غنكليكي في نقطه التتابع، غيعطيني جينيراتور دو روكيت، غنختار لا طابل يوزر اجوتيها ونفيرمي. غادي نحتاج اي دي يوزر، غنجليسي الاي دي يوزر لتحت وغنجليسي اللوغين هو الثاني. بالنسبه للوغين غيكون مرتب تصاعدي. الوغ لو تري غندير كرواسون، نسجل وغادي نفيرمي لا روكيت. من بعد غادي ننتقل لونغلي فورما. الوغ نومبر دو كولون غادي يخرجوا جوج، كانت واحد غترجع جوج. لارجور دو كولون بالنسبه لا كولون الاولى غتكون العرض ديالها زيرو باش ما تبانش، هي ديال الاي دي يوزر. والثانيه ندير باغ اكزومبل 4 بوين فيرغول 4، كدير زيرو بالنسبه لا بروميير كولون اي دي يوزر، وبالنسبه للوغين بوين فيرغول كنزيد 4 صافي. غادي نتيستيو دابا. جونجستر افيشاج مود فورمولير، غتلاحظوا معايا هنا كاينه طلعوا لي اللوغين، هو الاي دي كاين ولكن ماسكي. تري بيان، رجعت لي لائحه الاختيارات، نرجعوا لافيشاج مود كرياسيون. بالنسبه لو شون الثاني ديال باسورد كليكي فيه، غنمشي لاوتر، الاسم ديالو غنسميه تيكستي باس لو نون. وبالنسبه نرجع لونغلي دوني، غادي نمشي الفالور باردون غنمشي الماسك دو سيزي باش نرجعو ان شون ماسكي، يعني ما يبقاش يبانوا لنا الحروف يرجعوا بلاصتهم رموز يوليو بلاصتهم لي زيتوال. دونك هنا كنمشي لنقطة التتابع ديال ماسك دو سيزي، كنختار شمن تيب دو ماسك غنختار، نهبط شويه بلاسونسور، هي مود دو باس بهذا الشكل هذا خرج فيها لي زيتوال. كندير سويفون اي تيرميني. هنا كتكتب ليا مود دو باس، يمكن نكتبها هكا مانيوال حتى هي تخدم. نجربوا دابا افيشاج مود فورمولير، الا حطيت كيرسور باسورد وكتبت شي حاجه كيخرجوا ليا لي زيتوال. تري بيان. دونك هادي هذا كتخرج فيه لانفوبول. تري بيان. دابا بقى لنا اخر مرحله ديال الفورمولير هي بروبريتي دو فورمولير. نجيو هنا من الفوي دو بروبريتي نختاروا فورمولير، نمشيو لونغلي فورما ولا توت. نمشيو لتوت. الوغ لا ليجوند غنكتب كونيكسيون او سو كونيكتي. بروبريتي الثانيه هي فونيتر كونتكستوال، كندير فيها وي باش كترجع ليا فونيتر انديبوندونت. الوغ بروبريتي لي مورا سونطراج اوتو غندير فيها وي باش تسونطراليا في ليكرون، نزيد نهبط شويه لتحت. و بروبريتي اللي موراها افيشي سيليكتور غندير لها نو. بوطون ديبلاسمون ما غاديش يخرجوا غندير فيهم نو. اخر بروبريتي هي زون كونترول فيها وي كنردها نو. هادو هما لي بروبريتي اللي غنموديفي. غنسجل وغنمشي نسد كاع الفورمولير ونعاود نفتحو دوبل كليك. فوالا ها هو كما كتشوفوا عطاني فونيتر انديبوندونت وماسكا ليا هادوك لي بروبريتي اللي ما عندي بان ندير بهم. هاد لا زون هادي خصني ماسكيها. دونك مود كرياسيون، هاد لا زون هادي اللي فيها انديبوندون هادي اللي سميتها ماكس اي ديستو. غادي نمشي لونغلي فورما وغادي نلقى لا كوموند فيزيبل او لا بروبريتي فيزيبل غنردها نو، يعني ما تبانش. بالنسبه لهادي اللي بالاحمر، لا زون اللي بالاحمر انديبوندون غادي نردها. هادي سميتها تيكستي اليرت. غنمشي لونغلي دوني، غادي اكتيفي لا فغوياج باش ما يتحطش فيها الكورسور. دوبل كليك نرجع وي واكتيفي حتى هي غنردها نو. جونجستر افيشاج مود فورمولير. اذا الاخرى هي ولات ماسكي مابقاش كتبان، الاخرى ديجا ماسكي حيت ما مكتوب فيها والو. تري بيان، انتهينا من هذا الفورمولير. دابا غندوزو للماكرو.
دونك خليه مفتوح بالمود كرياسيون. الوغ لا ماكرو اللي غنصايب دابا هي لا ماكرو ديال قبل ما نمشي للماكرو غادي ندير واحد الفورمول اللي غتبحث ليا على الماكسيموم اخر اي دي هيستوريك في لا طابل ايستو يوزر. حنا غير نجربو من بعد نمسحوها. نمشيو لايستو يوزر باغ اكزومبل. ايستو يوزر فين لا طابل ايستو يوزر. ايستو يوزر هي هادي. غادي نكتب شي ايدي مثلا واحد تكونيكتا واحد لوغين هو عماري. حنا غير كنجربو صافي. النون كومبلي هو محمد عماري. ما غديروهاش لان باش نوريها لكم وصافي. فوالا بارك غير هادو كافيني. وهذا انديبوندون هذا لو شون هذا في لونغلي فورما كنت قلت لكم فيزيبل رجعتها نو غنرجع ويها باش تشوفوا العمليه. لو غنمشي لهاد لا زون هادي نسجل ماكس اي ديستو. نمشي لونغلي دوني نمشي سورس دو كونترول نقطه التتبع ديالها ونكتب لا فونكسيون ماكس دوم. كتعرفوا لا فونكسيون ماكس دوم كتشيرشي لا فالور ماكسيمال ديال شي شون في واحد لا طابل. دونك غنختار ماكس دوم ايغال ماكس دوم. الوغ شنو خصك دير فيها؟ عندك غنديرو فيها جوج ديال لي بارامتر. البارامتر الاول هو لو شون اللي غنعيط غنفتح كيومي هو اي دي ايستو بوين فيرغول نسد كيومي. دومين يعني هو لا طابل اللي غيبحث فيها نفتح كيومي. لا طابل هي تي تيري ايستو تيري user. Je ferme les guillemets et je ferme la parenthèse. غادي نجرب دابا ندير اوكي ونسجل ونمشي لافيشاج مود فورميلار غنشوف شنو غيعطيني. هو عطاني واحد هنا يعني مشى لقى شنو هو الاي دي اللي ديجا مكونيكتي اللي ديجا باردون ماشي مكونيكتي ما نقولوا اخر اي دي في ليستوريك ديال اليوزر ايستو يوزر اللي اخر اي دي ديال ليستوريك ماشي اي دي ديال ليوتيزاتور. اي دي ديال ليستوريك هذا هو اللي غنجيب به شكون هو اللوغين اللي مكونيكتي في هاد لا زون هادي. الوغ باش نجربو حتى هادي واش غتخدم ولا لا. عطيني نورمالمون عماري هنا لوغين عماري. دابا غنمشيو لمود كرياسيون غنمشيو هاد لا زون لوغين هادي انديبوندون ديال لوغين اللي سميتها تيكستي يوزر. الوغ غادي في لونغلي دوني ديالها سورس دو كونترول نقطة التتابع غادي نعيط على لا فونكسيون جو في ميتر لا فونكسيون ريش دوم يعني سي اون ريشيرش ريش دوم. الوغ علاش غنشيرشي هنا؟ غنشيرشي على الاي دي يوزر حيت تما راه الاي دي يوزر تما في هذاك لو شون اي دي يوزر بوين فيرغول مش من طابل غنبحث عليه سي لا طابل هيستو يوزر تما كاينه هيستو نو تي تيري هيستو تيري يوزر تفهم. عندي شرط خصو يجيب لي الاي دي يوزر ديال اخر فالور ديال ليستوريك يعني الفالور ماكسيمال ديال اي دي هيستو. اذا انا ديجا سجلتها في هذا لو شون هذا هو هذا لو شون هذا اللي خدمت به سميت درت فيه العمليه ديال ايغال ماكس دوم. اذا كنفتح كيومي ندير الشرط ديالي الكريتير خاص يكون اي دي هيستو كيساوي هاد لو فالور ديال اللي غتخرج ليا هنا هو ماكس اللي عطاني قبيله ديال ماكس دوم. دونك سميت هاد لو شون هذا كنت سميتو ماكس ايغال ماكس اي دي هيستو. اذا الاسم اللي كنت عطيتو في الاول هذا الاسم ديال هاد لو شون هذا اللي فيه ايغال ماكس دوم. ونسد كيومي ديال الشرط
وغادي نسد القوس ديال ريج دوم. الوغ جو كليك سور اوكي. نجربو دابا. باردون خطأت، ما خصنيش ندير هاد العمليه هنا. دونك غادي نحاول ندير لا كوبي، ماشي في سورس دو كونترول، خصني نديرها توجور دوني فالور باغ ديفو. دونك خطأت، دونك هنا خصني ندير هاد العمليه هادي. دونك غنحاول نكوليها ريج دوم ديال اي دي يوزر بوان فيرغول. هذا الفالور اللي غيجيبها لك، غيجيب لنا الشون لا فالور ديال شون اي دي يوزر اللي مسجل في لاطابل ايستو يوزر على حساب الشرط هو الاي دي ايستو ديال لاطابل دونك كيساوي لا فالور ماكسيمال ديالو، يعني القيمه القصوى. دونك جو كليك سور اوكي. دابا نجربو افيشاج مود فورمولير. خص تطلع ليا هنا عماري، هي طلعت ليا عماري. تري بيان صافي. دابا مزيان. مود كرياسيون هذا غنماسكيه، نرجع لهذا كي فيه ونمشي الفورما فيزيبل غنرجعها نو جونغيستر. تري بيان. دابا غندوزو الماكرو ديالنا. بالنسبه للماكرو غنديرو على 3 د المراحل. الماكرو اللي غدير ليا لا كونيكسيون، المرحله الاولى غنتيستيو بها لا كونيكسيون، يعني غنجربو واش خدامه لا كونيكسيون، واش هذاك اللوغين المود باس صحيح ولا لا ايتترا، ولا لقاه صحيح لا لقى خطا غيعطيني واحد الميساج. الا لقى صحيح هذاك الشيء كتبته صحيح لان اللوغين والمود باس صحاحين، غيسد لي هذيك لا فenêtre ديال الكونيكسيون وغيفتح لي فورمولير ديال منو جينيرال. دونك غنمشيو لونغلي كريي وغنمشي على اليمين كاينه ماكرو. جو كليك سور ماكرو. هاد لا ماكرو اول حاجه غنسجلها هي الاولى، كي لا انجستري غنسميها ام تيري كونيكسيون. جو كليك سور اوكي. غادي افيشي توت لي زاكسيون باش يكون ناقصاني شي حاجه ولا شي. هاد البوطون ديما اكتيفيو. كنختار لاكسيون الاولى هي سي. شنو هنا خصني نخدم؟ خصني نخدم بلا فونكسيون واحد لا كومبينيزون ديال اي نول مع لا فونكسيون. نفتحها لكم هنا. عندي واحد البي دي اف. لا ماشي هذا ولا هذا. كومبينيزون مع اي نول مع لا فونكسيون ريج دوم. دونك كتذكر فايت حطيت واحد الفيديو على هادي ريج دوم تتبحث ليا une valeur, recherche la valeur d'un champ particulier qui fait partie d'un jeu d'enregistrement défini اللي كنسميو domaine يعني يقدر يكون table ou requête. Où la fonction est nulle renvoie une valeur logique qui indique si une expression ne contient pas des données valides يعني des données nulles. Normalement ريج دوم هي اللي غتبحث ليا. Donc ريج دوم اي دي يوزر تيكون فيها لو شون اللي كنبحث به هو اي دي يوزر في لا طابل تي يوزر. هنا الشرط اللي خصو يكون هو اي دي يوزر كيساوي تكستي اي دي يوزر اند باس كيساوي تكستي باس تكستي باس. هاد لي شون تكستي اي دي يوزر و تكستي باس كيتواجدوا في الفورمولير ديالي هو الفورمولير اف كونيكسيون. هذا هو تكستي اي دي يوزر، هذا هو تكستي باس. فين خصهم يكونوا كيتقارنوا مع الاي دي يوزر. بالنسبه للتكستي اي دي يوزر خصو القيمه ديالو كتكون كتساوي اي دي يوزر اللي كيتواجد في لا طابل تي يوزر. كذلك لو شون باس اللي كيتواجد في لا طابل تي يوزر خصها تكون كيساوي القيمه ديالو تكستي باس اللي كيتواجد في الفورمولير اف كونيكسيون. هذه لا ريشيرش كتبحث لنا على الاي دي يوزر اللي اختاريتي، ولكن على زدت اي نول الا كانت هاد الريزولتا ديال ريج دوم يعني نول يعني لي دوني ماشي فاليد يعني هي نول معطيات ماشي صحيحه يعني هاد لوتيزاتور ولا هاد المود باس خطا يعني انت ماشي مكتوب في لا طابل اليوزر. اذا الريزولتا ديالو غيكون فغي. الا كان فغي خاصو يعطيني
واحد الميساج ديغور يعني الا كانت ليرور كاينه اذا خصو يعطيني واحد الميساج انديكاتيف اللي غيكون فيه الميساج ايدونتيفيكاسيون انكوريكت زائد لو مو غيسي. نحاولوا نطبقوا هذه العمليه في هاد لا ماكرو هادي. دونك نرجعوا لا ماكرو ديالنا. بالنسبه لي هنا نزومي شي شويه غنسبق لا فونكسيون اي نول اي نول مورا ريش دوم غندير فيها لي بارامتر ديالها. اول حاجه غنشيرشي بالاي دي يوزر دونك نصحح بوين فيرغول لا طابل دومين هو لا طابل هو تي تيري يوزر بوين فيرغول هنا عندي الشرط الكريتير. الوغ فتح كيمي انا خدمتها بالاي دي احسن ما تخدمها باللوغين باش ما تكونش لا فورمول كومبليكي كتزيد هذيك الكونكاتيناسيون لا بوستروف ايتترا. الوغ اي دي يوزر هادي ديال لا طابل تي يوزر كتساوي تي اي دي يوزر اللي كتواجد في الفورمولير اف كونيكسيون. كندير اسباس هذا الشرط الاول اند يعني هي اي. الوغ الا كتبتيها فرونسي اي ما تخدملكش هاد لا فونكسيون تكتب البارامتر ديالها اون انجلي اند. الشرط الثاني هو باس لو شون باس اللي في لا طابل تي يوزر سيكون كيساوي لو شون تي اكس تي باس ديال الفورمولير اف كونيكسيون. كنسد الكيومي ديال هاد الكريتير وكنسد القوس ديال غيش دوم ديال لا فونكسيون كنسد القوس عاوتاني ديال اي نول. الوغ الا كانت هاد الريزولتا فغي ديال هاد اي نول يعني لقى بان ما كاينش هاد الباسورد او ما كاينش هاد ليتيزاتور شنو هو النتيجه اللي غيعطي هو اول حاجه نرجع لونغلي كرياسيون. الوغ شنو غنزيد خصها تكون هنا افيشي توت لي زاكسيون اكتيفي. الوغ لاكسيون هي ديفينير فالور. الوغ هذاك لو شون اللي سميتو هذا اللي سميتو تيكستي الير اللي فيه هذا انديبوندون بالغوج غيخرج فيه واحد الميساج ايدونتيفيكاسيون انكوريكت غيسيي. الوغ ديفينير فالور سميت لو شون سميتو تيكستي اليرت الاليمون وهنا غادي نكتب الميساج ديالي. دونك سي ان تكست خصني نفتح له كيومي نكتب باغ اكزومبل ايدونتيفيكاسيون incorrect point récéré deux S A Y E Z récéي نسد الكيومي ديال هذا هو الميساج اللي غيخرج فين في ليليمون اللي سميتو تيكستي اليرت. دابا غنزيد اجوتي ان سينو دونك هنا غنزيد الى كان لاكس الى نلقى بان هاد لا فالور صحيحه اللي كتب ليتيزاتور زائد المود باس صحيح اذا هنا غنزيد واحد الكلوز ديال اجوتي سينو. هنا كاين لو ليان اجوتي سينو. الوغ شنو غيدير غادي يفيرمي ليا لا فونيتر. لاكسيون اللي غيدير دابا هي فيرمي فونيتر. الوغ لو نون التيب دوبجي غادي نختار فورمولير. لو نون فورمولير اللي غيسد هو اف كونيكسيون صافي. مور لا فيرميتور ديال الفورمولير اف كونيكسيون غيفتح لي الفورمولير ديال المنيو جينيرال. يعني غنزيد اكسيون تحت منها هي اوفرير فورمولير. لو نون فورمولير هو اف منيو صافي. غادي نسجل وغادي نتيستيو. جو فيرم لا ماكرو. كيفاش غنتيستيها في البوطون كونيكتي. نكليكيو على سو كونيكتي لا في بروبريتي مفتوحه كنمشي لايفينمون سور كليك. هنا كاين واحد لا ليست ما نكليكيش في النقط في لا ليست في لا فلاش كنختار لا ماكرو ديالنا هي ام كونيكسيون صافي. بالنسبه للكيتي انا نحيد كاع لي ماكرو اللي غنحتاج. كيتي غيكون فيه لاكسيون ديال كيتي دونك غنمشي لبيتا ان كيت ايفينمون سور كليك. هنا غنخدم بنقط التتابع كليكي
générateur de macro. Alors غنختار l'action سميتها quitter access. Ça fait on va dire enregistrer et je ferme. دابا نجرب affichage mode formulaire. غادي نتعمد نكتب المود باس خطأ. إلا se connecter هو عطاني ميساج identification incorrect réessayé. ولكن ملي حطيت الكيرسور هنا خصو إلا حطيت الكيرسور باش نصحح خص هذا الميساج identification incorrect يتماسكا. إذا غنحلو هذا المشكل بسيط. غنفتحو الفورمولير مود كرياسيون. غادي نسيليكسيوني هاد لي دو شون بجوج ديال اللوغين والباسورد هادو بجوج. سيليكسيونيتهم بجوج. ايفينمون. الوغ بالنسبه ليفينمون يعني من بوزيسيوني الكورسور يعني نحط كورسور على هذاك لو شون. الوغ سميتو هنا ليفينمون سميتو سور ريسبسيون فوكس. دونك ها هو هنا سميتو سور ريسبسيون فوكس. كنكليكي على نقاط التتابع ديالو كندير اوكي. كنافيشي توت لي زاكسيون. دونك حتى هنا غنختار لاكسيون définir valeur. l'élément سميتو txt alert غنختارو بدوبل كليك. l'expression انه غيولي خاوي في الانفورماتيك هي جوج ديال الكيومي يعني لو فيد تنديرو بدوبل كيومي. j'enregistre et je ferme. دابا غنجرب واخا من كتب تعمد ولا ندير سو كونيكتي او عطاني ايدونتيفيكاسيون انكوريكت. ولكن لا حطيت كيرسور مثلا في باسورد باش نصحح مشى لي داك لو ميساج ديال ايدونتيفيكاسيون انكوريكت. تري بيان. نعاودها ثاني نحط كيرسور حتى في اللوغين حتى هو تعطيني الحق باش نشونجا. تري بيان. دابا غادي نكتب المود باس صحيح. نكتب 1 2 3. Alors si je clique sur se connecter, voilà, تسد هذاك formulaire وعطاني هنا formulaire ديال المنيو جينيرال. très bien. مزيان هكذا حد هنا حنا غادي مزيان. دوزو دابا المرحلة الثانية ديال لي فاريابل. دونك انا دابا غنخدم بواحد الطريقة جديدة. غادي نخدم انني باش نستوكي هذاك ليستوريك ديال ليوتيزاتور غادي نستعن بلي فاريابل. داكور. كنفضل انني نحبس حد هنا وفي لا فيديو الثاني اللي غتكون موراها هي اللي غندير فيها لا سويت ديال ليدونتيفيكاسيون ديال ليوتيزاتور اللي غيكون فيها ليستوريك ديال اي دي ليستوريك ديال يوزر. دونك باش ما نطولش عليكم غنحبس حد هنا. هذا الجزء الاول. اذا الجزء الاول حنا راح حد درناه ديجا. غادي نشوفوا الجزء الثاني في المرحله الثانيه ان شاء الله. اذا غادي نحط لي دو فيديو متابعين ان شاء الله.